السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم معايا من جديد في روتينات بين البيت والعمل. نوضي حضري معايا هاد ال madeleine اللي يجي خفيف بزاف واقتصادي وما يشدلكش الوقت، ديريه بسرعة للعشويه تاع القهوة تاع الصباح ولا تاع العشية، انتي حره. درت 4 حبات بيض، زدتهم كاس سكر وقعدت نخلط مليح مليح، يعني كل ما ندير مكون نخلط، وزدت الحليب تاني نخلط، وزدت الزيت، نفس الكاس اللي عبرت بيه وكيلت بيه السكر كيلت بيه الحليب وكيلت بيه الزيت. وفي نفس الوقت راني محضرة على جهة les كيسات في ال plat تاع الخاص بال madeleine، وزدت وحده la vanille، قعدت نزيد وخلطت، ومن بعد قعدت ندير في الفرينة. يعني الفرينة هنايا عينك هي ميزانك، وهي normalement ديري العجينة، تعرفوا عجينه تاع بسكوي كيفاش تجي دايرة، وتجي ما ثقيلة ما خفيفة. ودرت وحده sachet تاع خميره وخلطت. يعني هنايا تشوفي نتيا قداش غادي تزيدي وما تزيديش. هنا ça y est normalement هذا هو القوام اللي راني باغيته باش يجيني madeleine خفيف. وقعدت نعمر، تعمري les كيسات يعني تفوتي شوية النص، يعني كيما نقولوا قل صبع واحد على حسب الحجم تاعهم. عمرت كاع les moules تاوعي، شوفوا شحال خدم لي 12 حبه، واللي بقى درت هذوك les moules تاع سيليكون، يعني جاتني كمية ما شاء الله. هذا هو بعد ما طاب. انا التزيين درت له غير السكر من الفوق، يعني كان عادة ما طابش درت له السكر، وانتي حره اش تبغي ديري. تبغي ديري chocolat و vermicelle، تبغي ديري vermicelle تاع les couleurs، vermicelle، يعني انتي حره. نتمنى تجربوا الوصفة وتعجبكم. ما بقى لي نقول لكم مع السلامة وتهلوا في رواحكم.